عسلامة سامسونج، عسلامة ناس الكل. اليوم باش نحكيو مع بعضنا على الجالكسي جي 4 لو ميور سمارت فون دو سا كاتيجوري. سمارت فون هذايا جينا افيك ان ديزاين سوبر بو سوبر مانس، نشوفو الكونتور نتاعو في اون ميتال ليجيرمون كورفي على اليمين وعلى اليسار، والكولور المزيانة نوار مات اللي نراو فيها لهنا اللي ما تلمعش برشا وتعطينا ليفي صابغ اللي نراو فيه هكا. سمارت فون هذا يكون فيه ان اكرون 5.5 بوز، يكون ليجيرمون كورفي الفوق لوطا على اليمين وعلى اليسار، يعطينا لي فيلم مزيان نتراو فيه لهنا. ونذكروا زادا اللي كونه سمارت فون هذايا فيه ان اكرون سوبر اموليد. سوبر اموليد هذايا كيما نعرفوا يعطينا لي كولور اللي نراهم في الدنيا، يعمل لهم ريبرودكسيون في وسط ليكرون هذايا، ونجم نرى افيك اون تري غروند فيديليتي لي كولور اللي نراهم في الدنيا. بخلاف هذا الكل، سمارت فون كي يكون ليكرون تاعو سوبر اموليد يقعد باين حتى في الشمس، من غير ما نقعد نشوف في بلاصه باش نغطيه باش نجم نشوف شنو الكونتوني نتاعو. بالعكس يقعد باين حتى وقت اللي الشمس تكون ساطعه فيه ديريكتومون. بخلاف هذا الكل عنده ان لارج angle de vision où il consomme beaucoup moins d'énergie que les autres écrans، ويعطيني كيما قلت بكري فيديلتي كبيرة نون سيلمون في التصاور، مي كونتراست زادا عالية برشا، وهكا كل كولور وكل ديتاي ياخو حقه في وسط الإكران هذايا. وهكا نجم نشوف من كاليتي قوية برشا في الفيزواليزاسيون دي فيديو، نافيغاسيون انترنت، ولا في التصاور اللي خديتهم بالسمارت فون نتاعي نتفرج فيهم افيك اون كاليتي انيغالابل في نفس الكاتيجوري هذايا. باش يكون موجود سو 4 كولور سمارت فون هذايا اللي نراو فيهم قدامنا هنا بور ساتيسفير ا تو لي غو اي ا تو لي شوا. الكاميرا نتاعنا برينسيبال باش تكون فيها 13 ميجا بيكسل افيك اون اوفرتور اف 1.9 اللي تصور بالكدا في النهار كيما في الليل. لاباري فوتو فرونتال نتاعي باش تكون 5 ميجا بيكسل افيك اون اوفرتور 2.2. لوفرتور هذايا مش كبيره برشا، مي يكون فيها فلاش ايبر بيرفورمون اي انتيليجون على فوا. الفلاش هذايا نجم نقويه ونقص فيه كيما نحب انا، يبو سادابتي للبوزوان نتاعي، وقت اللي انا ظلام يكون ظلام على الاخر ولا ظلام متوسط كيما نراو التصاور نتاع المغرب. برشا مرات نخدم الفلاش قدامي ويجي التصويره نتاعي بيضه برشا، وجهي ابيض برشا، والعباد اللي معايا ولا الفون اللي ورايا يكون اكحل على الاخر، وهكا التصويره ما تكونش مزيانه. لهنا عندنا 3 نيفو تاع فلاش، 1 2 والا 3، نختار واحد منهم باش هكا يكون اللومينوزيتي نتاع الفلاش ادابتي للبوزوان نتاعنا. مازلنا نحكيو على لاباري فوتو. لاباري فوتو نتاعنا لاغيير يكون فيها بلان ديفي نجمو نزيدوهم زياده في وسط التصويره، كيما نراو لي زوتوكولون باش اللي يعبروا اكثر على انت شنو تحس وقت اللي تاخذ في التصويره هذيك. بخلاف هذا نلقاو لي فلتر نتاعنا نجم نعملوهم اون طون ريال قبل ما نصوروا، نختاروا الفلتر نتاعنا. وحتى في دي كونديسيون صعاب نتاع التصويره، شمس تكون مقابله ولا حاجه كيما هكا، تنجم بلي فلتر نتاعك تخرج اون فالور الحاجات اللي تحب تصورهم، كو سوا عباد والا دي زوبجي. بخلاف لاباري فوتو، الجاليري نتاعنا ولات ذكيه برشا، اللي تنجم تعمل لي ستوري من التصاور اللي خديتهم. مثلا انت اليوم عندك ايفينمون كبيره صورت فيها برشا تصاور، واحد واحد التليفون من بعد اللي فا تو بروبوزي باش تعمل من استوار بالتصاور هذاكم، وتعمل غير كو تعمل اوكي يخرج لك هو الاستوار هذيك نتاع نهار كامل التصاور. بخلاف هذا كل ان فوا سميت التصاور نتاعك بالاسم اللي تحب عليهم انت، تنجم تعمل ريشيرش في وسط التصاور نتاعك من بعد باش تلقى كل تصويره والاسم نتاعها من غير ما تقعد تدافيل في وسط الاف التصاور. utilisation quotidienne السمارت فون هذا il nous permet باش نجمو نحلو دو ابليكاسيون على فوا. نقعدو نازلين على البوطون تاعنا كيما هكا نحلو كيما الكاميرا كيما نراو فيها الفوق، وروتا نحلو مثلا لي كونتاكت نتاعنا، وهكا نلقى عندي دوز ابليكاسيون على فوا. كيما نراو ليكزامبل في التصوير هنا اللي عندنا، نجم تحل من فيديو في نفس الوقت تكتب في ميساج، وهكا ما تفلت حتى لقطة من الفيديو نتاعك السيري اللي تبع فيها، ما يفوتك منها حتى شيء، في نفس الوقت تجاوب على الميساج اللي جاك وقتها. الحاجة الباهية لهنا اللي انت تنجم تعمل اون بير دابليكاسيون في ايكون واحده. شنو معناتها؟ اذا كان انت من مستعملي المساجات برشا وفي نفس الوقت تتفرج برشا على فيديو سواء على يوتيوب ولا لي فيديو الموجودين في السمارت فون نتاعك، شنو تعمل هنا؟ تجي في وسط ليكران نتاعك وكيما نراو هنا تخرج لي البلاصه الصغيره هذيا اللي قاعدين نراو فيها، فوالا تخرج لي ليكون هذايا. نعمل ان كليك على لي دوز ابليكاسيون هذوما اللي حليتهم بعد ما حليت دوز ابليكاسيون الشوا نتاعي، نعمل كليك لهنا تخرج لي اون بير دابليكاسيون في ايكون واحده. وقتها نولي غير كو نعمل كليك على الايكون هذيك يتحلوا لي دوز ابليكاسيون على فوا، ما نقعدش نفركس في واحده ومن بعد نعيط للثانيه.
ديول ماسنجر. برشا عباد يستعملوا ان كونت بريفي ليهم هما والكونت الخدمه نتاعو الاخر نتاع ميساجري ولا فيسبوك ولا غيره. هنا السمارت فون نتاعك كي تو بيرمي باش تحل دو كونت ديفيرون على فوا في نفس السمارت فون في نفس الانترفاس، وهكا تنجم تستعمل دو كونت ديفيرون كيما كنت نقول، واحد للخدمه وواحد بيرسونيل. بخلاف هذايا باش يكون عندنا سامسونج كلاود. سامسونج كلاود هو نعرفه اللي يعمل لك سينكرونيزاسيون ان طون ريال لي دوني اللي وسط تليفونك، يخبيهم عند لي سيرفور نتاع سامسونج. 15 جيجا دو ستوكاج غراتوي افي. لي 15 جيجا هذوما يكونوا فيهم يتصور لي فيديو لي كونتاكت نتاعي وحتى لي بارامتر نتاع السمارت فون نتاعي. معناتها اذا كان ضيعته نجم ناخذ ان نوتر سمارت فون سامسونج نحط فيه لو ميم كونت سامسونج ونعمل سينكرونيزاسيون سامسونج كلاود ونهبط لي 15 جيجا اللي كانوا موجودين في التليفون نتاعي. معناتها اهم حاجات اللي انت في تليفونك تعمل سينكرونيزاسيون وهكا يكونوا ديما موجودين عند سامسونج ومخبين في الحفظ والامان، نجم نوصل لهم حتى حد وتنجم تعاود تخرجهم وقت اللي تحب انت وكا ضيعت السمارت فون نتاعك. حاجه اخرى اذا كنت تعمل فورماتاج للسمارت فون نتاعك كيف تنجم تعاود تخرجهم اذا كنت تسرق لك كيما كنت نقول. وزاد اذا اون فوا باش تريستوري حاجات تفسخولك تنجم تعاود تهبطهم من الكلاود اللي عندك في وسط سامسونج. لو دوسيي سيكوريزي يخليك يكون عندك ان دوزيام سمارت فون في وسط السمارت فون نتاعك، وهكا يولي عندك دو سمارت فون بسوم سمارت فون واحد. كيفاش تصير الحكايه هذيا؟ وفيت يفو اكتيفي لو سامسونج دوسيي سيكوريزي دونك نتاع سامسونج هذايا اللي يخليني نحل اون دوزيام انترفاس في وسطها اون دوزيام اباري فوتو لي كونتاكت جدد في وسطها ان اوتر كونت جوجل في وسطها كل شيء جديد، وفي وسطها بالطبيعه ان نوفو كونت فيسبوك والكونت نتاع الميساجري. وهكا اذا كان عندي ميساجري دونك عملناها ديال ماسنجر نجم نعمل 3 كونت لهنا مش دو هكا. لهنا عندي حاجه مزيانه على الاخر هي لو ادابتيف واي فاي دونك لو واي فاي كي سادابت ا نو بوزوان، يخليك ديما كونيكتي انترنت من غير ما تكونسومي برشا من الفورفي 4 جي نتاعك ولا 3 جي اللي عندك. دونك هنا نشوفوا لهنا شنو كيفاش يمشي الواي فاي ادابتيف دونك ادابتاتيف. دونك هنا شنو يعمل سو سمارت فون يخليك ديما كونيكتي. اذا كانك لبرا بال4 جي تدخل الدار يقص على 4 جي وياخذ من الواي فاي، خرجت من الدار يرجع ياخذ من 4 جي ويقص على الواي فاي. هذا ما يمشيش في الدار برك، يمشي في بيروك ولا في قهوه انت كونيكتيت فيها ولا في ريزو نتاع واي فاي انت كونيكتيت عليه قبل، كو سوا في بيرو في ريستورون ولا غيره من البلايص اللي قاعد تمشي لهم. سامسونج هيلث يتلهي لك بصحتك، يقول لك قداش كونسوميت من كالوري وشنو تنجم تعمل. عندك ان كوتش سبورتيف اللي يتلهي بيك يقول لك شنو تعمل كوم اكتيفيتي باش تنجم تو غارد تا لين وتقعد ديما في فورم. سمارت فون هذا يبو سو كونيكتي مع لي سامسونج جير اللي يتلهيو لك اكثر واكثر اون ديتاي، يعطيوك على صحتك وعلى قداش كونسوميت من كالوري في النهار هذاك وشنو بالطبيعه حرقت منهم لي كالوري هذوما بعد ما كونسوميتهم ماكله. لهنا نجي نشوفوا نلقاو سمارت فون نتاعي نلقى فيه اكران سوبر اموليد، كاميرا جديده مزيانه وتعمل تصاور باهين كو سوا في النهار ولا في الليل يكونوا ضاويين وادابتي لي بوزوان نتاعي يكونوا مش ظلام ولا ضاويين برشا بالفلاش. اي بوي نلقى عندي يوتيليزاسيون كوتيديان اللي تكون سيكوريزي دوسي سيكوريزي سامسونج كلاود. في نفس الوقت الاكران نتاعي يتحل على زوز نجم نستعملو افيك اون سول مان هكا هاو بيسكو نجم نصغر في التايم تاع الاكران. وهكا باش نلقى لي كان باش نقول لكم لا فيش تكنيك نتاعنا. دوك نشوفوا لهنا عندي ان اكران سوبر اموليد 5.5 بوس اتش دي. البروسيسور نتاعنا باش يكون اكزينوس في ميزون صنعته سامسونج. البروسيسور هذايا الى كوم بارتيكولاريتي d'être gravé sous une échelle de 14 نانومتر، يعني يكون صغير في التاي يكونسوم شويه انرجي ويعطي شويه شالور وهكا يقعد ديما يعطيني لو توب دو توب نتاع الفريكونس نتاعو ويقعد ديما قوي من غير ما يعمل اكل بلوكاج. بخلاف هذا الكل حكيت لكم على دو كاميرات 13 ميجا بيكسل اوفرتور اف 1.9 اللي تحل برشا في الليل وتعطيني تصاور مزيانين. لاباري فوتو سيلفي عندها فلاش انتيليجون ينجم يسادابت للبوزوان نتاعنا في الضوء. عندي 2 جيجا دو رام 16 جيجا دو ستوكاج نجم نكبرهم حتى ل 256 فيا لا كارت ميموار. الرام هذايا تخليني نحل اوتون دابليكاسيون كيما نحب من غير ما يتبلانت التليفون. واهم من هذا الكل نلقى عندي 3000 ملي امبير باتري، حاجه ما تشافتش قبل الاوتونومي اللي باش تراوها في السمارت فون هذايا. سو كيفي لي 3000 ملي امبير باتري هذوما
مانيش باش نكونسومي منهم برشا بيسكو عندي ان اكران سوبر اموليد كي كونسوم شويه برك انرجي فيكو وقت اللي باش يعطي لي بيكسل الكحل يطفيهم كاريمون. وكيما حكيت بكري شويه على البروسيسور نتاعنا غرافي سوز اون اشيل دو 14 نانومتر اللي ما ياكلش برشا انرجي، وهكا يكون عندي باتري كبيره، ايكران يكونسومي شويه انرجي، بروسيسور يكونسومي شويه انرجي، وهكا الباتري هذه باش تشدني اكثر من 24 ساعه استعمال بالطبيعة انت والاستعمال نتاعك. اما الاستعمال العادي ديما كونيكتي 4 جي وعندك الميلوت نتاعك سانكرونيزي وكل شيء يعني تفوت ال 24 heures d'autonomie السمارت فون هذا. Je vous remercie pour votre attention et à la prochaine vidéo. Bye bye.